في علم الصورة كاين زوج contraste، contraste تاع الضوء اللي قادرين نخدموا به les photos noir et blanc، ومرة الدنيا تخليك تصور contraste في المجتمع، كيما كي شفت هذه العائلة الفقيرة في العاصمة ما كان عندهم دار تحميهم ولا قش يغطيهم، وصابوا مضرب باش يطلبوا قدام حانوت كان الكرا. كنت حبيت نصور هاد la scène noir et blanc parce que في صورة كيما هادي ما نسحقوش اللون، parce que هادي الصورة فيها حزن اللي كنت حبيت spectateur يشوف به ويحسو، وباش en premier plan. صح هادو من الناس اللي يجوزوا امامهم ولا خزرة للفاميلة، كل واحد يجوز مور الاخر. وعلى جال هادي خيرت ندير هادو ماشيين en flou باش نوري في هاد الصورة اللي هي fixe حركة، بصح في النهاية نشوفوا كل واحد منهم هادوك ماشيين وحدهم، غير العائلة اللي مازالها من تحتها. صادق حملاوي، طبيب ومصور هاوي.